يكون بالزنا هلا. الو. الو bonjour. يا اهلا. مسيو احمد الشيخ. اي نعم. كيفك؟ اهلا. شو اخبارك؟ يا هلا. معك منال عم تحكيك من طرابلس. يا اهلا. حضرتك مسيو قالوا لي انه عندك مزرعة او شيء هيك؟ اي نعم. ايه شو اخبارك؟ تمام؟ نشكر الله الحمد مسيو لله. احمد كثير كثير حكوا لي عن بيضاتك، قالوا لي بيضاتك كثير منيح، وانا هلا بدي افتح سوبر ماركت وبدي يكون يعني اختصاصي البيض، انا كثير بحبه للبيض. ايوه. في شوفك او نشوف بعض مشان تشوف بيضاتك؟ تكرم عيني. مسيو بدي اسالك، عندك شي بيض بصفرين؟ ايه بيطلع ايه. لانه كثير كثير مطلوب عنا هون. اها. طيب كيف البيض عندك؟ كيف انه تسعيرة بيضاتك؟ غاليين كثير. الو. ايه قالوا غاليين. طيب كيف فينا نشوف بعض؟ وين انت هلا؟ انا بعكار فوق والله. بعكار. طيب ما بتجي على طرابلس؟ اكيد. طيب اكيد بتجي، بتجيب معك بيضاتك لشوفهم. بس تكرم عيني.